لعيونك قلبي وفي من غمرة. عدنا لكم أعزائي مع فقرة الضيف لأحلى مساء. ضيفنا فنان متواضع عشق الفن منذ الصغر، كان يوفر مصروفه اليومي ليكمل ثمن تذكرة السينما ليذهب إلى السينما ويتابع الأفلام المعروضة مع النجوم ليستمتع بالمسرحيات ويحفظ مقاطع منها ليرددها مع الحركات التمثيلية لزملائه. من هواياته تقليد الأصوات بدرجة ممتازة، يقدر العمل، يستمتع بالفن ويحترم العائلة، للوقت قيمة عنده وصاحب حق وبشدة. لن أطيل عليكم، دعوني أرحب بضيف حلقة أحلى مساء لهذا اليوم، الفنان الممثل ومدير إنتاج أحمد عبد الرزاق. مساك الله بالخير. الله يمسيك بالخير واحلى مساء للمشاهدين. وانا سعيد جدا ان في احلى مساء موجود عندكم في الحواس. نحن اسعد، شكرا. فنان احمد، كنا نتكلم نحن موضوعنا اليوم عن الوفاء، شو رايك بالوفاء؟ الوفاء تزوجت الحين وجابت عيال. الوفاء مش كلمه يعني انا وفاء هو عمليه شخصيه، انا عندي وفاء لزوجتي، وفاء لعيالي، لابوي، لصديقي الى اخره. نعم. انا اشوف الوفاء اللي هو اكثر نحن محتاجين، الوفاء للارض، للوطن، الوفاء للعمل، الوفاء لكل شيء اسويه انا، الوفاء لهذا المكان اللي انا جالس فيه الان اوفي حقه، اعطيه حقه. نعم. انا اعتقد انه هو هذا الوفاء، يعني الجانب الاخر من الوفاء الغير موجود عند الناس، في وفاء للعمل، ووفاء الكاتب عنده وفاء لقلمه، الممثل عنده وفاء لخشبة المسرح. وحين كم ولد عنده وفاء الزوجات؟ الحين ما ادري، حامل يقولون بعد. زين استاذ، الحس ان الوفاء صفة مكتسبة ولا فطرية؟ هي الوفاء هي ما تجي بالفطرة، مكتسبة من الحياة، صفة مكتسبة من الحياة حسب البيئة اللي الشخص جالس فيها، حسب بعد. التربية. الشخص يعني يعني في يعني ما نتكلم عن في بعض الامم ما عندها وفاء لارضها، ما عندها وفاء لمدري، حتى لو كلت خير البلد كله ما عندها وفاء. اذا نعم. هذيل من بيئتهم، جايه من بيئه، هو جاي من بيئه لا ما عندهم في القاموس كلمه وفاء. نعم للاسف يعني هذه. طب بطلع شوي من مود الوفاء وهالامور، بندخل في احمد عبد الرزاق. 1997 كان أول تجربة أو أول جزء لمسلسل الكوميدي شحمان ونحفان. 95 97 صح؟ يعني في 95 كان بداية تلفزيون القناة الرابعة، دخلنا فيها في بعض البرامج. 96 عملنا شغلات جديدة، ب 97 طلع المسلسل كامل. حلو، الجزء الأول من شحمان ونحفان بوجود الأستاذ أسامة مصطفى. نعم. قدم له ألف تحية. طبعا أكيد نحييك. كانت قصة سيناريو الدكتور أسامة مصطفى والمخرج مروان بغدادي. خبرني عن هالتجربة كأول جزء. هي التجربة هي كانت يعني الأفكار، يعني مروان بغدادي أول مرة جاني، أنا كنت في يعني موظف تلفزيون الشارجة. جاء واشتغلت معاه أنا على فيلر معين كإنتاج، أنا كنت يعني كإنتاج، وأيضا قال لي أنت ممثل؟ قلت له، قال لي شو رأيك تشتغل معي في اشتغلت معاه. توالت الأفكار، راح محطة ثانية ما نبغى نذكر الأسماء كذا. بعدين اتصلت فيه قلت له الأستاذ عبد الله مراد فتح استوديوهات أو محطة في استوديوهات أجمان الخاصة. قال شو؟ قلت له محتاجين الناس، وروح له رجل أنا أعرفه من زمان، يعني يحب الفن يحبه. راح بعد أسبوع اتصل فيني قال لي أنا توظفت. رحت لزيارة، حديث دار كذا كذا، قال لي
بنشتغل هذا العمل، عندك واحد اطول منك اقصر من، قلت له عندي واحد الله يرحمه امتن مني، قال لي ممكن تجيب، قال لي عندك كاتب؟ قلت له نعم موجود شخص كاتب كذا كذا زميلي وصاحبي وهذا اللي هو الان الدكتور أسامة. اجتمعنا، بعد الاجتماع هذا ولدت الافكار هذه وقدمنا اشياء جديده، وكانت يعني هي دراسه مش اي دراما اقدمها. احنا بيئه الامارات بيئه مختلطه، بيئه الفلبين، الهندي، الاسيوي، المثقف، حتى في البيت الواحد عندك الدكتور المثقف، المراهق، الاب، الجد كذا. كيف انت تقدمين برنامج او فقره عندها في يعني مسلسل فيها 5 6 فقرات للامه هذه، نعم. او للبيئه هذه او هذا، نجحنا فيها يعني الحمد لله رب العالمين. ما كنا متوقعين، احنا كان الهدف انه ممكن نقدم للاطفال، هذا وايد يهتز يوتر. هاي حركات ديكوريشن انه يهز مع الفايبريشن مال الصوت. زين الو. فالحمد لله الفكره نجحت، فكره طلعت وسوينا فيها من 3 4 اجزاء، وبعدين اشتغلنا على الهواء فيها، يعني يتبع ما هو قدم. وصار في جزء ثاني وثالث حقه، وللاسف العمل ما توقف، ما مولونا فلوس يعني. ان شاء الله بيتكمل الفن فلوس. طبعا حب اعرف ان المرحوم مغفور له خالد سلطان كان شخصيه شحمان، الله يرحمه. الله يرحمه. اعزائي بنشوف الحين مشهد مقطع من مسلسل ولا نعود. الو. اهلا اهلا، شو اخبارك؟ لا تمام الحمد لله. ايه لا زين ايه. لو سمحت صبر شوي صبر. نعم ممكن شوي الموبايل؟ شو؟ الموبايل. انت ممكن الموبايل؟ موبايل مالي؟ ايه ابى اتصل الوكاله عشان اشوف سياره الشبح المرسيدس، صلحوها ولا بعدهم؟ طلع عنده شبح، بقعد وياه اصبر. ها يلا كنا قدامك. طبعا اعزائي شفنا هذا التقرير وشفنا الفنان المشهد عفوا، وشفنا الفنان احمد عبد الرزاق والمرحوم خالد سلطان. عندك اي تعليق على تعليق؟ الفكره طلعت على اساس ان تو كانت سياره شبح نازله وكذا جديده، شبح عملنا الفكره، وكانت الافكار تيجي مثلا احاديث خاصه تحصل كذي او نكته او موقف. دكتور تعال اعمل لنا هذا السرد مالنا، انت عامل له فلان. بس انا قبل ما اقول اي شيء احب المصور ياخذ الكادر، هذا اللي كان يهتز شباب راحته هذا اختفى. لازم المشاهد يكون ويانا يعني استاذ لازم الاحراج يعني. اوكي. فاقول لك يعني احنا الافكار كانت تيجي، بعدين الفكره الاساسيه ان احنا الاوروبيين يعني كنا احنا شوي على ستايل شابلين، على ستايل لورد هاردي. مثلا العربي لما تقول ممثل العربي تقول له قول نكته لازم يسرد كذا وكذا وكذا كذا، الانجليزي يقول لك 1 2 3 انتهى الموضوع. زين اذا نحن محتاجين يعني كوميديا الموقف. نعم. كوميديا الموقف ما عندنا، نروح على الشكل، نروح على كلمتين ونعطي. اما يجيك واحد ولازم يعني الكوميديا العربيه الان وخاصه الخليجيه لازم يحط له لحيه كذي ويلبس القحفيه ويعمل لك كذا على اساس يوصل لي معلومه. لا انا ممكن اقول نكته كذا كذا. هذا يذكرني بشخص هو يقول نكته وهو يضحك زي كيف وصل لي معلومه. حتى بالوصف ويطولون هي يعني التطويل هذا لا. 1 2 3 البساطه شغله يعني انت. وبعدين كنا نشتغل على لغه الصمت، المايم. نعم. المايم هي اللغه على اساس كذا احنا دخلنا في قلوب الناس ان المايم الكل يعرف. يعني مو بشرط اني اتكلم واقول وكذا يعني لغه المسرح ايضا. نعم. مسرح فيها اللغه. اكيد. معروف احمد عبد الرزاق صاحب مقالب، وكان يسوون بعد فيك مقالب.
قريت شغلة أنا وتحريت عنك في مقلب عن السيجارة. سيجاره. ناسي؟ لا عن قلم. في سيجارة متأكدة أنا ما اذكر وين حطوا فيها شلق. إن حد صورك وأنت في سيجارة في حلجك ويهددونك فيها وشيء. لا؟ لا السيجاره ما اذكره، بس اذكر انه سووا فيه مقلب على القلم. أوكي خبرني. طبعا العقال طار وغيره. كنت في القهوه الشعبيه جالس. جانا واحد السلام عليكم سلام، اوجه له تحيه اسمه محمد، لحد الان اذكرك عدل، لو تشوفني اذكرك. فياني قال لي استاذ ممكن توقع لي؟ قلت له انا؟ قال لي هي انت مش انت نحفان؟ قلت له نعم. قال لي اعطني، فجبت قلم قال لي لا عندي قلم خاص انا اؤمن بهذا القلم اساس اكتب. اوكي انا هذا القلم مار علي، بس هيك الساعه جالس وجاني هو ايضا كان مع اهله، خذيت من فتحت القلم انفجر، يعني في من تحط هذا في انفجار. طبعا انا قال طاح، انا تفاجئت فيه وقام يضحك قال لي زعلت؟ قلت له لا بالعكس يعني. زغت. قال لي زعلت؟ قلت له والله ما زعلت. قال لي الحين لا بقلمك انت اكتب لي. فالتقيت وياه مره قال لي فاكرني؟ قلت له انا عمري ما انساك. هذا المقلب الاسبوع. طبعا الفنان احمد صاحب مسرحيات واعمال تلفزيونيه وافلام، بتكلم عن مسرحيات صاحب السمو الشيخ الدكتور سلطان بن محمد القاسمي على خشبه المسرح، مثل عوده هولاكو، القضيه، الواقع، صوره طبق الاصل. الواقع صوره طبق الاصل. نعم. الاسكندر الاكبر، النمرود، شمشون الجبار. خبرنا عن تجربه المسرحيات. انا الحمد لله يعني لي شرف ان اشتغل اعمال سيدي صاحب السمو الشيخ الدكتور سلطان محمد القاسمي حفظه الله. اول عمل اشتغلت له كان هولاكو. والله يرحمه الاستاذ قاسم محمد اختارني في شخصيه دويدار. دويدار ثوري كذا كذا، وكانوا الناس متعوده علي ان انا كوميديان، ايضا كانت عندي اعمال كوميديه. فحتى احد الممثلين اعترضوا، يعني قالوا احمد تعطونا هذا الدور قائد يمسك سيف قدام مروان بن عبد الملك اظن. انا حبيت الشخصيه واقدمها بصوت، يعني بشكل شخصية مسرح، أحب شيء اسمه المسرح. ففي مشهد من المشاهد دويدار يتكلم يقول باللغة العامية في المسرحية فصحى، فيقول لهم ويش الذي عمله الطارطنجي مالك رايح جاي على هولاك وقول لي ويش. والشيخ يعني الشيخ حفظ الله قال يعني أكد على كلمة طارطنجي، هو اسمه دارتنكي، فالطارطنجي عندنا واحد يعني مش مضبوط. فقال دويدار احمد لازم يقولها بالضبط، ويش الذي عمله الطرطنجي مالك رايح جاي على هولاكو قول لي ويش. قلت لي ان شاء الله. فيوم العرض جاينا الجمهور وبين السرد هذا والله لا تصدين ما ادري كيف ها. فمن ضمن الجمله ويش الذي عمله الطرطنجي مالك رايح جاي له، طبعا الجمهور ضحك. فياني واحد قال لي انت لازم تطلع برا عن النص. قلت الله يخليك، هذا النص لا، هذا النص انا لا طلعت، وهذه كانت موجوده في السيناريو، وهذا يعني هذا من الاعمال اللي احبها جدا، يعني عوده هولاكو. وفي يعني كل اعمال الشيخ الحمد لله رب العالمين انها كانت يعني انا ادواري مميزه، هو حظي كذي الحمد لله رب العالمين. اوكي طيب اعزائي نرجع للكوميديا الحين شوي، بنشوف مشهد من مشاهد الفنان احمد الكوميديه ولا نرجع؟ ابو القمر انا احب اصيد في هذه المنطقه. ليش صيد؟ بوقا في الغزال الاصفر والديناصور الاخضر وبكثره بوقا. انا احب هالمكان هذا، ترى وايد هادي احبه. ايه البارحه انا صدت ديناصور هني واعطيته حق المره، سويت لي اياه على الغداء. شو؟ انت البارحه جايب لنا ديناصور مجمد من الفريزر
ممتازج. شنو هذا؟ هذا بقى بقى النمر الأحمر. ياباني موديل 80. عدنا طبعا حبايبي لكم من احلى مساء موضوع الوفاء وضيفنا احمد عبد الرزاق. طرش لك غشمشم مسج فنان احمد يقول لك منور. غشمشم انت اللي منور. ضيفكم الفنان نور المصري. نورك. شكرا نور. غشمشم للتواصل وللرساله. فنان استاذ احمد خبرني عن استوحيتوا عصر الحجري وش السالفه؟ لا هو العمل كان هو العمل مجنون، والمجنون ممكن وما على المجنون حرج، يعني نعم. ممكن يسوي كل شيء، يعني ممكن ندخل في مشاهد كثيره. والميزه في العمل ان العمل كان مفتوح. نجلس يستوي عندنا موقف، يستوي عندنا كل شيء، نحاول على طول قلت لك انا السيناريو، فممكن نحصل اي فكره، ممكن اي نكته تقال كيف نقدر نحولها. احيانا كنا نجيب مثلا 400 نكته، من ال 400 نختار 50 فقط. ال 50 20 منهم يعني لك عليهم، فندخل فيهم شغلات مثلا ال 50 هذول لا يصلحون، فاذا اوكي شو رايك هذا نقدم لك الشكل هو اوكي، هاي نكته اوكي كشكل لكن بسيطه ايضا. هذا المشهد دخلنا في سياره عصر حجري وكذا وكذا وسياره، يعني شغله. هم اساسا كان يعني في الفقرات الثانيه كنا عندنا فيلر كنا نسويه انهم جايين فينا هذيل من فضاء مش موجودين، هذيل الناس اثنيناتهم مش طبيعيين، واللي كانوا شغالين معانا بعد فتره استووا مش طبيعيين. يعني كانت كوميديا مبنيه على المفارقه بين انه كيف عصر حجري وسياره وتقول انه موديل 80 وانت اي في شيء. عصر نحن الحجري يعني أصلاً. تلفزيون عجمان اشتغلنا فيه، نحن ممكن نقدم اي شيء، بس شيء راقي، شيء هادف يعني مثلا، بس في فكر المجنون يعني. نعم. مش انه راح اقدم اي شيء اكسر هواء. ففي مشاهد كثيره لحد الان نتذكرها على الضحك، على امور كثيره يعني ذكريات جميله. عبالك الحين شيء مشهد شيء بما انك تجيد التقليد وتقليد الاصوات، شو بتسمعنا؟ والله لا ما مو بتغني، قلد لي حد مثلا. لا انا ما اغني هذا الكان هنا بينكسر مره ثانيه. زين تقليد. ما اذكر والله. انا مره قلدت عبد الله راشد بن خصيف وزعل علي. اتصلت فيه قلت له ابو راشد طالع، قال لي انا ما طالع له. قلت الله يخليك اليوم طالع، وحاولت ان المشهد يتواجد عندي اليوم ما حصلته. بعدين شفته في الاستوديو في الليل قال لي انت تقلدني هذا. قلت له يعني عادي اقلدك. قال لي زين انا براويك، لكن انا براويك. قلت له زين. اتصل فيني في العيد قال او خبروني ان عبد الله مسوي عليك مقلب على الشاشه يعني. قلت له شو مسوي؟ قال لي مجمع اخطائكم انتم وحاطين على الشاشه. قلت له قول حق عبد الله. قال له ابو راشد احمد عبد الرزاق يسلم عليك، الناس تتريى الاخطاء هذه فانت مسوي لي خير. خير ها؟ ايه. ومره يعني الفنان ابو حميد عبد الله بالخير كنت اقلده. كانوا اظني الحلقه هاي ما طلعت، فتره ان تلفزيون عجمان توقف، الحلقه ما طلعت اذكر انا. وكان الاستاذ عبد الله مراد يعني جايني مخصوص الاستوديو يقول لي قلده. اقول له زين ليش؟ يقول لي لا تقلده. فهي المساله انه مش ان انا اقلد اي واحد في نفس اللحظه، يعني هي حاله. كنت تقلد دوم المخرج الاستاذ مروان بغدادي حركه كتفه. حركه كتفه كيف؟ كذي وهذا يعني هي يعني مش تقليد كثر يعني. بعدين انا ما اقلد واحد الا ما احبه. تحبه اكيد. احبه اقلده. فمره في مشهد كامل على وان شوت ماخذينه وكذا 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 وقلدته. هو دائما عنده حركه يسوي كذي ويرفع الحزام. وايد يهتز. عندك سوبر جلو زين. في نص المشهد جاء ولحقني قال له انت شنو دا تقلدني المخرج. قلت له يا اخي عادي يا اخي، هذا مشهد من المشاهد يعني ما في عليه
غبار، وحط المشهد على الهواء ايضا. اوكي. فالان ما يستحضرني شيء، يعني ان اقول لك عبد الله بالخير، انا احبه. اوكي. واقدر اقلده قال له. يلا يا ريت. بس الصوت لا في ماي وهذا يهتز. خليني بس اتذكرها. يعني قال مره حصلته في كنت في تايلاند، فحصلته ولدي قال بابا هذا بوساء حمراء. قلت مو بوساء حمراء؟ قال لي بابا هذا بوساء حمراء، اطالع ولا الاستاذ عبد الله بالخير. السلام عليك كيف الحال ما ادري. قال الحمد لله. قال والله انا من المتابعين اللي اتابعك دائما على شاشه الرابعه، اصدقني وحين التقيت معك كفنان عظيم هنا، لكن الحين انا عاز منك وحسابك ما تدفعه. قلت له لا الله يخليك. يعني اوجه تحيه خاصه الى الاستاذ والفنان عبد الله بالخير. اكيد نوجه له تحيه عبر شاشتنا حواس. فنان احمد خبرني عن تجربه ممنوع الضحك. ممنوع الضحك هاي كان التجربه الاولى يعني لا التجربه الثانيه. التجربه الاولى كانت همس القواسي، الهمس القوافي. التجربه الثانيه ممنوع الضحك، وكان كان مبني على المايم، على الصمت. هذا الجزء اللي هو ولد شراره ولاده الشحمان نحفان. حلو. زين اعزائي، خلينا الحين نروح نشوف هذا المشهد للفنان احمد عبد الرزاق وبنرجع نتكلم. الساعة 5 الفجر. الو. صباح الخير استاذ. منو انت؟ انا الموظف الجديد اللي تعين امس في السكرتاريه. ايش تبغي؟ حد يتصل الساعة 5 الفجر؟ ايش تبغي؟ قول ايش تبغي؟ لا استاذ، حبيت اكون اول واحد يقول لك صباح الخير. زين، وانا اول واحد اقول لك انك انت مفنش مطرود. فجأة جاني ردك قاسي، ضيع عمري ضيع إحساسي. عدنا اعزائي، يعني دام الكاميرا تطلع زوم اوت من كوب حواس، وغشمشم يتم يطرش انه يبغى الكوب، خاطره فيه يعني انتم تجي تغايضونه. طبعا اعزائي خلوني اسال الفنان احمد، كان مشاغب وهو صغير. انت متسبب في حرق بيتكم. انت وين تجيب الاخبار؟ صح؟ انت وين تجيب الاخبار هاي؟ انت ايش لك من وين اجيب؟ قول لي. لا هاي شو خبرني، حرقت بيتكم كيف؟ ما يعني ما حركت، ما سويت حريجه. واذكر هاك اليوم انا ما انضربت، بس ربطوني على بس خالي. لا هاي حكايه قديمه يعني. مسوين كانوا حاطين الاكوار هذه في فحم ضوء جمر. ايه. وكان اظن الشتاء، فنيت لعبت هذا وهي جمر، وكان في مثل الغاز الكيروسين. اوكي. العب ما ادري كيف، كان اشيله وحطيت، بدل ما حطيت كان يلبق. انا ما كنت موجود يعني. هاي حادثه، حادثه قديم يعني. كنت انا صغير، كان ياهل يعني. ما كنت كبير وواعي. فهي انت منو اللي قال لك انا؟ عصفوره. لا ما حد يدري عنها. زين، في تجربه اخرى هربت فيها بعد وخشيت تحت السياره وتراقب الارجل. انت وين تجيبون الاخبار هاي؟ خبرني عن هاي التجربه بعد. لا بس بغيت اخبر المشاهدين ان احنا ردينا هذا رجع مره ثانيه. انت ليش زعلان؟ لا والله جد انت مسويه سحر. ابركادابرا. هذه شو يسمونه يعني. لا هاي سالفه. انا كنت جاي متاخر من البيت. ابوي قال لي وين انت، ما وين انت وكذا. انا خفت ابوي يضربني ولا يهاوشني، فرحت خبيت.
انخشيت تحت السياره. اوكي. فطالما تحت السياره الناس تدور علي وكذا وكذا، يا تحت السياره ليه ما قالوا خلاص ان شاء الله بي وهذا، بس لا تقولوا لي شيء ما ادري كيف. كان اطلع انا خلاص سامحتوني انت من الصف تحت السياره. انت سمعت الوالد يقول انه خلاص اطلع وما بعاقبك؟ لا ما قال خلاص يعني خليه وانا ما راح اقول له شيء كذا كذا يعني. سمعت لها كان اطلع انت موجود. قلت له انا موجود انا. يعني هي كانت يعني على فكره هاي المشاغبات كانت يعني تعطينا احاسيس ان كيف نمثل، كيف نخطط، كيف صح. هاي اللي كنت بقول لك نسوي يعني من الصغر يعني تكون الموهبه موجوده يعني بطريقه. هي مش موهبه كوا فكره، بس فكره مثل انا انخش تحت السياره بس ما انا اصير احرق البيت مثلا اكشن فيها، هذاك فيها اكشن هذا لا فيها هذا. احمد عبد الرزاق، في بداياتك عانيت بعض الاحباطات والاهمال لحد اليوم. كيف تتغلب عليها اذا لحد اليوم؟ عادي. انا عندي قاعده في حياتي، لا اكون محبط ولا اكون شيء. الله اعطاني هذا اليوم. الوفاء يلعب دور عندك؟ اكيد اكيد، يعني لازم اكون وفي لاصدقائي، وفي اول واحد وقفت وياه على خشبه المسرح، وفي يعني دائما اذكرهم على خير. حتى لو هو زعل لو هذا، اقول لحظات الانسان ممكن يزعل، ممكن اي شيء ياخذ بخاطره، بتوصل له يعني يوصل له كلام عن شخص مغرض ولا لا لا لا. انا عندي عادي، انا عندي هذا يومي اعيشه من اصبحت الى امسيت والحمد لله رب العالمين. فدائما يقولوا لي ناس تقول اليوم خميس بنسهر وبنروح ما ادري كيف مع العائله كذا، اقول لهم لا انا كل يوم عندي خميس. الله اعطاني هذه الثيمه ان انا اعيش يومي، اضحك اسولف اشتغل اروح اضحك ابتسم اعيش اللحظه مستانس. يعني انا اقول لك شيء الان زحمه الشوارع هذه، اذا انا بجيب الضارب 5 6 بيوقفوا لي ما ادري كيف، ما راح اوصل البيت بوقت المحدد، تلف علي او اي ثاني حدقها طوف تفضل روح، ما عندي مشكله. يعني الناس عايشه في حاله ان البعد الفكري. اول احنا يوم نسوق سياره في بعد، الان شنو؟ ما في شيء. سياره لاصقه سياره، عشان اوصل بيتنا كنت انا اوصل ب10 دقائق، الان اوصل لمده ساعتين. اذا انا ضغط وسكر وليش اجيب عمري ضغط وسكر الحمد لله رب العالمين. اتاخر ساعتين اوكي، انا بطلع قبل ساعتين عشان اوصل. صح. غير عن الحالة النفسية اللي ممكن تسببها لك انك تعصب تتضايق. لا عادي. وبعدين مسألة الأعمال، أنا وقفت 2 سنين، وقفت إنه كان عملي شوي في أبو ظبي متعب، فأنا أيضا عندي أمسك العصا من النص، يعني ما أنا أكون يعني عندي عملي دوامي ورزق عيالي، وعندي الفن اللي هو الموهبة اللي أحب أنا. إذا أشتغل كذي وأشتغل شيء، يعني سنة أعطيه لفني وسنة أعطيه لعملي. عرفتي شلون؟ نعم. يعني أيضا وفي النهاية أرزاق بيد الله. أكيد. ما عندي أي مشكلة. وأحيانا أقول لا، الجانب الأبيض هو الإنسان دائما يطالع جانب الأسود. فلان ما أعطاني هذا المنتج يكرهني، لا لا لا, ممكن أنا مالي دور. صح. شخصيتي أنا مش موجودة في هذا النص، لكن الحمد لله رب العالمين أنا شغال مسرح، شغال مع أصدقائي، شغال مع هذا، وقدمت أعمال زينة والحمد لله. أنا ما أقول عنها زينة، الناس اللي تقول عنها زينة او المنتج نفسه يعني. لا ما شاء الله عليك يعني. الحمد لله رب العالمين، فما عندي اي مشكله. معروف الفنان طبعا احمد انه يقدر ويحترم العائله، وانا عرفت ان انت ما شاء الله عليك يعني في كل شيء تسال زوجتك تاخذ رايها في الاعمال ايش رايك شو ليش طالعني؟ انت مو خبرك السؤال هاي فيها شيء هاي. انا كنت ابعدها هذا هناك، حطوها الله يخليكم هناك. لا يا زوجة وفي شريكة. أنا أسأل، أنا حتى مثلا غير عن زوجتي أسأل أخوي أيضا هو مخرج مسرحي. نعم. وإعلامي يشتغل في تلفزيون أيضا. عنده بعد، وهو الصغير اللي طلع وياي في شحمان ونحفان ما شاء الله عليه يعني. فأسأل المقربين منه، الصديق، الزوجة، الأب، الأم، الأخ، صاحب، أسألهم. فهذا لابد ان هم العين الاخرى اللي تشوفني انا ممكن ما اشوف نفسي. صح. انا ما اشوف نفسي، انا شو رايكم هذا الدور كان زين مو بزين، الشخصيه هذه زينه ما ادري كيف. يعني هذا الوفاء اذا ما تم في وياي انا، او انه يقدموا لي شيء انا استفيد منه، فما اسمي في وفاء. في نحن آلة نعيش مع بعض، ناكل مع بعض ونروح. نعم. لأن الوفاء شيء إيجابي، فلازم ما يترتب عليه يكون بعد إيجابي. طبعا برد على سؤال أحد المشاهدين، منو كنترول طرش سؤال؟
راعية حمية تسأل أن في مشروع لأعمال إنتاج سعودية؟ السعوديه حاليا هل لديك مانع هي تقول؟ لا ما عندي اي مانع، ممكن اشتغل اي مكان يعني السعوديه والنعم على عيني وراسي، وشرفني ان اكون معاهم. وتحيه لفنانينا واخواننا السعوديين، اهلا وسهلا فيكم في احلى أكيد مساء. طبعا، أكيد طبعا. فنان أحمد معروف بسرعة الإنجاز وسرعة الحفظ. انت وين تجيب السوالف؟ انا لحظه بس ارد هذا مكانه على اساس سبحان الله. لا مو بسرعه الانجاز، سرعه هذا. انا احب عملي ينجز، يعني عندي تايمينج. بس يعني تحفظ بسرعة. هو الحفظ كل الشباب من يحفظون. أيام لا أنت من أيام المدرسة كنت ما تذاكر وايد، كنت تحفظ من يعني المدرس يوم يدرسكم شيء تحفظ يعني من شو يسمونه من الصف نفسه يعني. من الصف. لا انا اقرا النص اول مره، انا مو اقصد مثلا في نشيد نعم. ابغى اصير العب كره، ابغى اطلع هذا، فاقرا على عجل خلاص، يعني في رؤوس اقلام كذا، فاصير يوم الثاني فاحاول اني انا ما اقرا اول واحد، ما ارفع يدي. يقول اول واحد، ثاني واحد، ثالث واحد، رابع واحد، ممكن انا احفظ نص هذا. والمدرس اساسا ما يسمعنا كله، جزء انت من اول جزء انت حافظ، او يعني اذا تقول كله حافظ قول قلت انتهى يعني. وهاي كانت يعني اعطاني حافز ان احنا في المسرح نحفظ ايضا، يعني نحفظ احيانا بالسماع بالهذا نحفظ. أوكي. بس عندي خلفيه عن شو ابغى اقول. هي. حلو. في بعد سرعه البديهه تلعب دور يعني. هو اكيد. كنترول مشهد تقريري. اوكي اعزائي بنشوف بعد مشهد رابع للفنان احمد عبد الرزاق وبنرجع. فنان احمد اشتغلتوا 40 مشهد، كان مشاهد صامته، خبرنا عن المشهد اللي شفناه الحين كان مشهد صامت. هذا المشهد كانت فكره مروان نشتغل على كابينة تليفون، قلنا في كابين، قال لا ابغى الكابين اللي تطلع في الافلام. وهاي الكابينه موجوده في شارع الشيخ زايد في دبي. فقال لي بنسيت اصور هذا المشهد هنا. قلت له مروان معقوله تودينا لين دبي عشان مشهد تليفون واحد هذا؟ قال لي عندي 3 4 مشاهد. قلت له حتى ولو بسوي ديكورني. قال لا شكل ما شكل وكذا ونسير. اظني هذا الكبير كان عند ماكدونالدز شيء كذا، هوليداي ان انترناشونال، اظن كذي. اوكي. قال لي زين نفكر. قلت له لا نفكر نطلع فوق كم من مشهد نجلس وجلسنا مع الدكتور وخالد كذا، وطلعت يعني عده مشاهد. وقلت الحين نقدر يعني ناخذ الطاقم نصور الدنيا وهذا ونروح هناك. واخر شيء اكلونا في الماكدونالدز ولا اكلونا. صحة وعافية. طبعا كنا نتكلم ان انت سريع البديهة وسريع الحفظ، خبرنا شو سالفة السلحفائي؟ السلحفائي، التفكير السلحفائي. لا هاي يعني واحد يتكلم. انا المشكلة في العمل احب اشتغل وبسرعة. ويني واحد بطيء. اوكي. بطيء جدا، وانا اساسا حتى مشيتي سريعه، يعني حياتي كذي سرعه فيها. اوكي. ما احب حد يقول له روح اشوف له. اقول انت يعني مثل ما اقول له امشي وانت لسه واقف؟ قال لي لا خلاص روح. فقلت لهم التفكير 3 انواع: التفكير السلحفائي، التفكير الارنبي، التفكير الكنغري. انت كنغري؟ لا مش كنغري. كان يقول لي هو منو السلحفائي؟
قلت له انت انك بطيء جدا وما يعني هذا يعني لا في السرعه ولا في قال لي زين والكنغري؟ قلت له فلان. قلت له ليش؟ قال هاي يطلع لك من فكره وينقز الى فكره ضيعنا. اوكي. قال لي زين ومنو الارنبي؟ قلت له انا الارنبي، على طول يروح للهدف وعلى طول سريع يحقق الهدف. فنحن عندنا الان حتى في المسرح وكذا يوم نتكلم فلان سلحفائي، فلان يعني بطيء الحركه، بطيء والحفظ الحفظ هذا سلحفائي. طبعا الفنان احمد عبد الرزاق كمان كان من اعمالك الافلام، يعني اخذت نصيب من حياتك فيلم توصيل طلبات، توصيل طلبات، شمال، ريح، شمال فيلم هندي، والليل. شمال فيلم هندي، خبرني عنه. فيلم هندي، هذا الفيلم نحس ليش؟ اشتغلنا فيه. اوكي. واستوت مشكله ان انا كنت ماخذ دور رئيسي وياهم، في الشخصيات الرئيسيه اثنين، وفي من الامارات انا يعني اللهجه انا اتكلم انجليزي واتكلم عربي، وفي أوكي. الاخوان الثانيين يتكلمون انجليزي. اوكي. وحدثت ان انا سافرت، يعني اجلوا الفيلم سافرت. انا بعد ما جبت الشباب وكذا وعرفت مع اديتيا كابور وجلست وياهم كذا، انا قلت لهم انا اسف ويبنى الاخ الفنان محمد سعيد ياخذ الدور. قال محمد اوكي، محمد وافق. انا سافرت رديت بعدهم مو مشتغلين، اسبوع ليه بيشتغلون. يعني حصل ظرف للفنان محمد سعيد، واظني مسافر المانيا علاج شيء كذي، حد من اهله. رجع الدور لي انا. اشتغلنا الفيلم، خلصنا الفيلم ما عرض، لم يعرض، بس اخبار جت كذا كذا ان في مشكله ما بين المنتج ما بين هذا، والمنتج عمل احتفاليه بانهاء العمل، شفنا الرشز ماله وكذا وكذا، لكن العمل لم يعرض لحد الان، يمكن بعد سنين. حلو. زين اعزائي، بنروح الحين لاخر مشهد او مقطع معنا الفنان احمد عبد الرزاق وبنرجع لكم. لو كنت أنت بطل من الحب ما قتل. لو كنت أنت بطل يا حبي ما قتل. حبيبي حبيبي
قرر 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 لكن تعيس الحب محلي حل محلي حل تعيس الحب محلي حل لو كنت انت بطل لو كنت انت بطل من الحب ما قتل بقيت في الدنيا الامل قررت تحر لكن تعيس الحر محلي حل توصلنا لو كنت انت بطل من الحب ما قتل كنت انت بطل من الحب ما قتل حبيبي عني انتحر عن حياتي احزن اختار غيري يا اهل بقيت في الدنيا بلا امان يا كنت انت بطل الحب ما قتل قررت انا انتحر صراحة كان مشهد صامت يضحك ومو بالضروري يكون في كلمات ومفردات للتعبير، فمرات الصمت يكون معبر أكثر من الكلمات. فنان أحمد، قلت لي أن سووا فيك مقلب في هذا العمل. هذا المشهد هذا المشهد كان في مطر، حفروا حفرة وحطوني كذا الوضعية هذه. بعد ما تصور خاص خالد وقفنا كات، قال لي على اساس انه يظهروني، نزل المطر وهم شردوا. تميت وبصعوبة اخر شيء بروح يعني كنت نصي كذي واقف، صعب جدا لما طلعت لا بعدين هم يعني فحطوني في هذا المقلب. يعني المرحوم شحمان عفصك اول شيء يوم طاح عليك صبح وبعد سووا لك مقلب. زين خبرنا عن الاغنيه. الاغاني كانت افكار، بنسوي شغلات ما حد كان يسوي. عده اغاني كان من الدكتور يكتب، والشيء الطيب كان عندنا المخرج ايضا مؤلف، يعني ملحن. نعم. ملحن ومغني، يعني مؤدي. فكنا مستفيدين منه، وكنا نسوي شغلات اوروبيه، الشغلات هذه مش العاديه. طبعا احنا نترحم على المغفور له طبعا. الله يرحمه. الله يرحمه. خالد سلطان. ونوجه تحيه بعد للدكتور اسامه مصطفى وكل الجروب اللي اشترك في هذا العمل اللي هو شحمان ونحفان باجزائه الثلاثه. ياك سؤال فناننا من راعي حميه يقول تفكر انك تحول للاخراج؟ كمخرج لا، يعني كل واحد اوكي، انا اقدر ان اكون مخرج، مش موضوع يعني بعد هذه الاعمال هالسنين هذه، لكن احب ان اكون ممثل. احب ان اكون بروديوسر ومدير انتاج، افضل لي بكثير من ان اكون مخرج. والان شباب كثيرين يعطيهم العافيه لجأوا الى يعني او اتجهوا الى الاخراج حسب خبرتهم، يعني ما نقول البسيطه. حلو. يعني خلاص اوكي فهمت. خبرتهم كذي، بس البعض ما درس الموضوع صح، دخل في خطأ. نعم. ضيع نفسه كممثل وضيع نفسه كاخراج، فيعني صاحب بالين كذاب. زين للاسف طبعا احنا وصلنا لختام الحلقه لهذا اليوم. انا حابه اتشكر وجودك معنا، واتشكر المشاهدين لمتابعتهم وتواصلهم معنا، واتشكر سحر الاظافر على الفاوتشرز اللي مقدمها كهدايا لسؤال الحلقه، واتشكر المخمريه